اهلا وسهلا ومرحبا، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيانه، والسنة الجديدة دخلت عليكم بالصحة والسلامة والرزق وكل الخبريات الزوينه. شوفوا، اليوم راني تكبط، غادي نمشي غنديكم معايا لارخص متجر هنايا في كندا. هاد ال message هذا اولا هاد la vidéo هادي للناس اللي هما يلا غادي يجيو كمبتدئين. هاد البلاصة احسن بلاصة انك تقدر تشري فيها لوازم البيت وشي حاجات ديال الماكله، ماشي كلشي، غير شي حاجه. so خليكم معايا حتى انا نتقدم منها شي حاجة للدار وانتم تشوفوا الاسعار كيفاش عامله. يلا، see you. هي دولاراما، فيها هاد les signes خضر واصفر مكتوبة فيهم à partir de 1 dollar. ندخلو باذن الله. هانتوما هادشي ديال الكوزينه، 4.75. هادي 3.50. شوفوا، معالق 4.50. Oh, it is so cute. هادو شحال؟ 3.50. المهم، المسائل ديال بعدا ديال الدار فاش يلاه تجيو هنايا صراحة زوينين. شوف هادي ديال، شوف، 5 دولار، واعرة هادي. هادي كانت عندي، زوينة، ديال القزبور، معدنوس. شحال كدير؟ 4 دولار. هي 4.75. هنايا عاوتاني داكشي ديال les sachets ديال باش تحتفظوا بالحاجات. المهم، هنايا ما كتعداوش 5 دولار. شحال هادي كانت غير 4 دولار، من مور الكوفيد رجعوها 5 دولار. هانتوما هادو la barre 4 دولار. هادو زوينين le rangement باش ما كت هانتوما شوفوا، باش ما كتضيعوش المجوره ديالكم وداكشي. 4.50. هادي ب2 دولار حتى هما. هادو زوينين، كينفعونا، دايرهم في الثلاجة زوينين، ما كتوسخلكش الثلاجة اولا المجوره. هادو ديال ال ice pack ديال الثلج. Papier hygiène هانتوما، كاين ديال 4 دولار، كاين ديال 2.5، 2.25. هادو bien sûr دائما زيدوا لهم ال taxe، الله يخليكم. هذا ديال الغسيل د الماعن، vraiment واعر، زوين، عندي شريته مؤخرا، زوين، 3.50 كيدير. هادوك ديال la machine كيديروا 3.75، فيهم 11 tablettes. Mais هادشي de préférence تشريوه في كوسكو. انا بحال دابا هنايا كنشري papier hygiène، كنشري papier ديال la cuisine، وبحال دابا هذا الا احتاجيتو ديال البوطه ولا شوفوا حتى هادو شحال زوينين، regarde، فنين. شحال كيديروا؟ 5 دولار. هادو عاوتاني، هادو كتستعملوهم الماكياج وتستعملوهم les épices. واحد الحاجه، في اخباركم هادو لقيتهم في شوبرز بشي 8 دولار ولا شي حاجه. شوفوا هنايا 5 دولار، هاي 5 دولار. Donc انا شي مرة كيكونوا les produits زوينين والاسعار نازلين. هادو عاوتاني ديال ال fabric، فاش كتغسلي الحوايج ديالك تقدري تعلقيهم وترشيهم، كتبقى الريحة زوينه. هذا عندي زوين، ريحته زوينه. هادو عاوتاني ديال الفران. شوفوا هادي كوزينار، c'est une marque اللي زوينة بزاف. شوفوا شحال كدير، 5 دولار. هيا راه كدير 12 دولار. Donc vraiment زوينين. هادو الطبال ديال طبال الميكات، 4 دولار، كلشي 4 دولار هنايا. والكويسات عشان شوفوا شحال زوينين، 3 دولار، مليونير. كاين بزاف التشكيلات. شوفوا هادو عاوتاني 3 دولار. هنايا راه vraiment بعدا جيتو جداد، انا بعدا هادشي اللي درت فاش يلاه جيت سكنت هنا في الدار، جيت خديت كلشي من هنايا. après عاد بقيت مثلا الا بغيت نبدل ولا شي حاجه، mais كلشي شوفوا عندو. دابا مع الكريسماس قرب، في غير القلوب. شوفوا شحال زوينة هادي، 4.25. ودوك القراعي هادو صراحة كيصلاحوا سوا les pâtes او لا des cookies ولا شي حاجه، كيصلاحوا بزاف. شوفوا الطباصل جاوني في داكشي ديال المغرب، $2، زوينين. شوف زليفات $2. هادي ديال الفروماج، نشوف. Fromage volonté، ديال الفروماج زوينة فينا. la section ديال الماكله، شو انتم بحال هاد les chipsy وداكشي ماشي مشكل، شريوهم c'est pas grave، تيكونوا moins cher، 2.25 اولا 3.25. هادشي ما انا ما عنديش معاه، mais المهم داكشي ديال الحلوة والسقاطه وداكشي راه كاين دولار، $2 اللي بغيتو. هادي aussi ديال cheese زوينه، كدير 3.60، 3.75. les canettes بيبسي وداكشي ديال l'énergie 2.25. هادو هنايا رخاصين شويه، هانتوما شوفوا paquet 3.25، Twix 3.25. هادو les Mars اللي الصغيورين Bounty، وهادوك الاخرين 2.25. شكون اللي عاقل على شكون كانت كتعجبو ماريا؟ انا بعدا فاش كنت صغيرة كنت كنحماق عليها مع اتاي. دولار، بغيت نقول لكم درهم، $1.75. هنا les biscuits، ولكن سبحان الله les biscuits ديالهم ما لذاذينش، ماشي بحال المغرب. Oreo حتى هي وتا ما فيها باس تشوف من هنايا parce que رخيص، 2.75. تنظيف هادي تنشوفها في تيك توك، قالك تيشكروها بزاف. انا كراطه، هي كراطه من هاد الجهه، وهنايا بحال شطابه، ما عرفتش كيفاش كتستعمل. حتى واحد السيدة جات قالت لي راني شفتها en ligne هادي اللي كيشكروا فيها. المهم هادي كدير $5. شوفوا اللي شاف la vidéo يقول لي ما حدهم راهم هنايا، حيت يلاه جابوهم ما كانوش. الا كانت تصلح ليا ناخذها، why not. شطابات كاينه $3، العصا ديالها دولار. واش ما عرفتيني داكشي د الماكلة، هما دا ال thon هنايا، saumon، كاين thon و saumon، ولكن وسردين. OK السردين $2. هاد السردين هذا غادي يكون ديال شي ديال la Chine. طوماط، المهم هادشي ماشي مشكل شريوه هنايا. هادي انا كنشريها بخبركم كتصدق لي زوينة والله الا. coconut milk حتى هو زوين، $1.50. هذا كنطحنو انا مع البنان كيجي رائع. نجيو بلاصة ديال الحوايج، هانتوما شوفوا les gants طرابش. هاد les gants ديال الوليدات دولار، و كاين دولار كاين $2. شوفوا هادو so cute ديال الوليدات الصغار. les gants ديال الكبار عاوتاني $4. طرابش تا هما 4.25. Dans la section de gel، هانتوما الطرابش $3، راه سخيخنين. Les châles العلاقات عاوتاني، علاقات كاين دولار كاين 3. كاين داكشي ديال الوليدات الصغار اللي غادي يجيب مع وليداتو وداكشي، راه هما درت هنايا داكشي ديال الدراري الصغار. هنايا تقاشر. $5 4. المهم شفتوا اي حاجة قل من $5. شوفوا هادو راهم زوينين سخيخنين، هادو aussi 4، هادو فنين pour les hommes $4 فنين. شو هذيك اللي قلت لكم خديتها انا ب $8 ولا ما عرفت شنو. شوفوا هنايا $4، ريحتها زوينة، غناخذ هادي. شوفوا خديت هادو حيت بغيت نبدل هادوك ديال les épices، هادو تا هما تيبانو زوينين بصح ما فيهمش الريحة. هادو كانوا عندي ما صدقوش. نتوما البنات اللي مبليات بالمكياجات وداكشي، هنايا راه حتى هنا تيحطوا شي حاجات شي مرات زوينين، تيكون الاثمنه ديالهم ça va اليوم. كتلقى L'Oréal كتباع هنايا، فين كنت شفتها dernièrement، كنت شي حاجة ديال L'Oréal quelque part. يكونوا les masques ديال اليدين ديال الرجلين ديال الوجه، مقيبطات كاين 4 3 $2. هنا عاوتاني هادو jetables. دابا نمشي نشوف البالي الا لقيت لها واحد ال jouet ديالها كيعجبها وشرشمات وقطعات. غنمشي نشوف على الله يكونوا جابوهم. هنا كيديروا داكشي ديال الكلاب بزاف، القطوط حاقرينهم، القطوط ما كيجيبوا لهمش les jouets ديالهم بزاف. Alors non ما كايناش. عرفتي كيعجبها واحد الفار ما كاينش. Non غادي ناخذ لها هادي هانتوما $4 حيت هي كيعجبها تخبع. نشوف غير كرتونة، شوفوها غير كرتونة وداير لهم هاد اللعيبات، نشوف على الله تعجبها. كاين حتى الادوات المدرسية. Excuse me، هانتوما الدفاتر، les classeurs، ملصاق classeur كيديرو $4. شوفوا المهم لا تبحث الكل هنا. شوفوا هادو العشان ديال الوليدات. هانتوما هادشي اللي خديت 27.38. No bag حيت جبت معايا ديالي. Insert cash or select payment type. وصافي دابا غنحبس التليفون باش نسويتشي la carte. كانت هذه جولتنا في Dollarama، كنتمنى انكم تكونوا خديتوا فكرة، وخصوصا الناس اللي هما جاو جدادين ما تمشوش تضيعوا فلوسكم في شي حاجات اللي هما غاليين. Dollarama عندها كلشي في الماعن ديال الكوزينة ديال الحمام كلشي. المهم so ما تضيعوش فلوسكم. اول حاجة شريو من هنا وحتى تولفوا البلاصة ولا تحولتوا ولا شي حاجة استقريتوا في شي بلاصة، عاد ديك الساعة شريو الحاجات اللي هما زوينين. So كنتمنى تكون la vidéo عجبتكم، و ما شاركش في القناة يشارك فيها ويفعل الجرس باش اي حاجة جديدة حطيتها تبان عندكم. تهلاو فراسكم وكنبغيكم و bisous ليكم. Bye.